كيف ما تشوفوا اليوم ال Tour Eiffel، Champs-Élysées، باريس، من 5 متاع الصباح باريس الكل مسكرة، الناس الكل خايفة. Toutes les marques، toutes les boutiques، toutes les grandes surfaces. ثم اللي عمل كيما تشوفوا يعني في الفيديو سكر ال vitre نتاعو خاطر ديما تتكسر. فما ال finale نتاع ال Champions League، باريس سان جيرمان ارسنال، باش يصير في بودابست، اللي كل عام كما عملوه كان تذكروا ال PSG وقت اللي ربحت شنو صار في باريس. هذاك علاش الشرطة الفرنسية من 5 متاع الصباح سكرت كل شيء. وثم الحفلة الكبيرة اللي تستنى فيها برشا عباد، l'événement الكبيرة في Stade de France تاع ايا ناكامورا، باش يكون يعني باش يكون اكتظاظ في باريس. ما نعرفش est-ce que باش يعدوا الماتش في ستادات اخرين معناها في ال live وكل. اكيد ثم بلايص باش يعدوا فيها الماتش في ال live، فما des parcs، فما. ذاك علاش باريس الكل مسكره والشغب راهو باش يصير سواء ربحت باريس ولا خسرت باريس. وديما في الفيديوهات اللي معناها اللي ما حبيتوش انه ديما جماعة معناها الاجانب اللي والدين ثم، بلغه اخرى الافارقة الكل، من العرب ولا الافارقة اللي والدين في فرنسا في باريس، هما اللي يعملوا في الشغب هذاك. message للاولياء كي يقدروا يفهموا فيه، نحكي بالعربي: حاول كيفاش تشد ولدك، حاول كيفاش تشد ولدك، حاول كيفاش تشد ولدك. راهي تصويره و image خايبة برشا على المهاجرين في فرنسا، خاطر صحيح هو ولد في فرنسا وفرنساوي، اما راهو اصله يعني من افريقيا. وربي يهدي الجميع.